أفتح في بالتسبيح وأطوي بالقديس شهيد يسوع المسيح. أخرج وارجعوا ريفة بالمصورة لطالب المعونة صلوات مقبولة. المسيحيين وغير المؤمنين لنجدتك طالبين يا شفيع المسيحيين سرتك في كل حين في لساننا أجمعين. اسمع لكل الناس مهما كانت الأجناس كحبيبك مسياس. ما من مرة أتيت وفي سرعة ساعد ولصلاتي رديت. طلبتك ومنعت عني بركتك وشعرت بقداستك. كم من مرة قصدتك لأخذي مشورتك فخرجت ببركتك. كنيستنا بوجودك دايما معنا تحل مشاكلنا. يطلب منك كثيرين ويكون مستعجلين يلاقوك واقف في الحين. باستمرار تلاقي داخل المزار جموع من الزوار. ما من مرة جريت لفاتك حانت لم تمنع عني الخير. كثير من الأخطار أناديك باستمرار تخلصني من الأشرار. تتهلل قلوبنا بمرج رجس حبيبنا شفيع كنيستنا. لكل أمر مجيب ده أصله سر عجيب بينتشر مثل الطيب. أحب الملك دقلديانوس سيد الأمير جوار جيوس أعطى حصان النافيس. الحرب ماسكها بإيديه وبيسحاك التنين برجله وأحصانه ماشي عليه. اسندنا بصلاتك واخدنا بنصر أمجادك لنشوف نهاية آلامك. رفعت منار كنيستنا وشهدت لمسيحتنا من خارج إيماننا. يظهر في البعال الخضر يخلص من الأخطار
بنشوفه في كفر الدوار، لابس خوذة نحاسية لكنها ذهبية، مرسوم عليها الأبدية. جاءوا الملك ميخائيل برسالة عمانوئيل، ملأ قلبه بالتهليل. ظهر له الرب القدوس بنور قوي يفرح النفوس، أنا معك للفردوس. شربوني ثم قدام الجموع شمت صليبي نجاني يسوع، فصرخ الساحر بدموع ألبسوني حذاء بالمسامير، ففرحت نفس وكاد تؤطير، وكأني ماشي على حرير. جلدوني بأعصاب البقر، نزفت دمائي كالمطر، نجاني إلهي من الخطر. نزلوني في جرن البير، لقيت نفسي جوا الجير، خلصني إلهي من الشرير. تركوني في 3 أيام، قالوا أكيد رح ينام، لكن إلهي رب الآلام. القديس جاورجيوس مكانته كبيرة عندي إيسوس، أصله بيحب بخريستوس. السلام لك يا جاورجيوس ذو الاسم العظيم، اختارك الرب إيسوس شع ذكرك في الأقاليم. تقدمت أيها المختار إلى ذكر ديانوس، واخزيت كل الكفار بعلامة بستافوروس. رأك ذكر ديانوس على وجهك النعمة، جميلا في شخصك تضيء مثل النجمة، فقال لك يا مختار أنت من أي مكان. أنا لي 3 أعوام ما رأيت مثلك إنسان، فما حاجتك عندي حتى أتيت الآن، تعال واخبرني أنت من أي مكان. بحق يسوع ربك تخبرني يا إنسان عن أبيك وجدك، كان وزيرا أو سلطان. فقال له جاورجيوس أنا ابن أناستاسيوس، وأنا عبد لربي يسوس بخريستوس. كبدوكيا بلدنا نسبتنا في فلسطين، فيها مربانا وفيها مقيمين. فقالوا ذكر ديانوس تعال عبود أوسان، وبخر يا محروس وانا اكتب لك فرمان. فقال له جاورجيوس
أنا نسل الكرام، كيف تأمرني منجوس أن أعبد الأوثان؟ فأمرتك لديانوس بتعذيب القديس، والأجناد قد عروا ضربوه بالدبابيس. 7 سنوات عدة يقاسي في الأتعاب، واحتمل كل شدة في محبة رب الأرباب. 300 قد مات على اسم قدوس، وحبا في رب القوات المحيي كل النفوس. وفي رابع موتى مضى بالتهليل وأخذ الشهادة، ونال 7 أكاليل. ظفر بالنعمة من عند الرب القدوس، ونال إكليل الشهادة بطرس بأوروجا ورجيوس. السلام لك يا بطل يا قائد كل الفرق، ارحمني يا الله ارحمني، فإنه عليك توكلت نفسي، وبذل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم. أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي، أرسل من السماء فخلصني، وجعل العار على الذين يضطهدونني. أرسل الله رحمته وحقه، وخلص نفسي من بين الأجبال، إذ نمت مضطربا. أسنان أبناء البشر سلاح وسهام، ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفع على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. نصبوا لرجلي فخاخا وأحن نفسي، حفروا قدام وجهي حفرة فسقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي، أسبح وأرتل في تمجيدي. استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والكسارى. أنا أستيقظ مبكرا، أعترف لك في الشعوب يا رب، وأرتل لك في الأمم، لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات، وإلى السحاب عدلك. اللهم ارتفع على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. هللويا. يا الله إلهي، إليك أبكر عطشات إليك نفسي،
يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ترأيت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة، شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم، بشفاء الابتهاج نبارك اسمك يا رب. كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار، كنت أرتل لك، تعبت في تنهدي أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغضب عيناي، شاخت من سائر أعدائي، ابعدوا عني جميع فاعلي الإثم، لأن الرب سمع صوت بكائي، الرب لصلاتي قبيل. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضضتني، أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم، أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني، ليغزى وليغجل طالب نفسي، وليرتدوا إلى خلف ويغجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا الذين يقولون لي نعما نعما، وليبتهجوا ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك، وليكون في كل حين محب خلاصك، فليتعظم الرام. أما أنا فمسكين وفقير، اللهم عني، أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان،
تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا واليمامة عشا لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوات ملكي وإلهي، طوبى لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبان. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها وضع الناموس ويسيرون من قوة إلى قوة. يتجلى إله الآلهة في صيونا أيها الرب إله القوات، استمع صلاتي. أنصت يا إله يعقوب وانظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من ألاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطاة، لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء. يا رب إله القوات، طوبى للإنسان المتكل عليه. هللويا. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء، يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي، إلهي فأتكل عليه، لأنه ينجيك من فخ الصيان ومن كلمة مقلقة في وسط من كبي يظلل، وتحت جناحيه تعتصم، عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من سقطة وشيطان الظهيرة. يسقط عن يسار قلوب وعن يمينك ربوات، وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل ومجازات الخطاة تبصر، لأنك أنت يا رب رجائي، جعلت العلي ملجأك فلا تصيبك الشرور،
ولا تدنو ضربتين من مسكنك، لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في سائر طرقك، وعلى أيديهم يحملونك لئلا